متابعي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذه الحلقة لدينا درس جديد هو عبارة عن طريقة إنشاء حساب أدسنس صحيح 100%. قبل المرور إلى شرح هذه الطريقة، المرجو الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لكي يصلك كل جديد، ولا تنسى الإعجاب بهذا الفيديو لكي يكون عنوانا صحيحا 100%. نقوم بإدخال كود بوستال نجده في نقوم بالضغط على جوجل، نقوم بكتابة كود بوستال ثم المدينة. مثلا أنا أسكن في مدينة سيدي عدي، سأقوم بإدخال كود بوستال سيدي عدي. هذا هو الكود الخاص ب 53102، كود البريد بنك الخاص بمنطقتي. كذا تم ربط قناتنا بحساب جوجل أدسنس. أتمنى أن ينال إعجابكم هذا الفيديو، وإلى اللقاء في درس جديد إن شاء الله.